السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد تتمه الفيديو السابق، وغادي نشوفوا البارتي لوجيسيال اللي هو سيماتيك ماناجر ستيب 7. هنا كتشوف لا فيرسيون ديالو 5.6. وغادي نحاولوا نشوفوا كيفاش تكري ان نوفو بروجي وكيفاش دير لا كونفيغوراسيون ماتيريال ديالك. من بعد الانستالاسيون ديال لا لوجيسيال ديالك كنديروا ليه لوفيرتور ديالو. هذه هي لا فيو برينسيبال ديال اللوجيسيال ديالنا. هاد ليكون هادي باش تفتح واحد البروجي اللي هو ديجا كان عندك في البيرو ديالك. هنا باش تكري ان نوفو بروجي ولا كنديروا فيشيي نوفو. هنا كنديروا لو نون ديال لو بروجي ديالنا، مثلا نسميوه بي اس سي اي 7 300. هنا لا ديستيناسيون ديال الشومان، هنا فين لو شومان فين بغيتي دير لونجسترومون ديال البروجي ديالك كتختار اللي بغيتي. حنا نخليوه بار ديفو، من بعد كدير اوكي. كما كتشوفوا هو تاجوتا عندنا هنا البروجي ديالنا، كرينا لو بروجي ديالنا، ها هو السميه ديالو اللي سميناه. من بعد خاصنا ضروري نديروا واحد لانسيرسيون ديال الستاسيون ديالنا اللي غادي نخدموا فيها. كنمشيو لانسيرسيون ستاسيون. كما كتشوفوا كما قلنا في الفيديو السابق، عندنا في ستيب 7 يمكن لك دير بها لا بروغراماسيون ديال دو ستاسيون سوا 300 و 400. بالنسبه لهاد ستاسيون هادي سيماتيك بي سي كتكون في لي بي سي بوغ لا سوبرفيزيون في الوين سي سي انسي دو سويت. ولا كنا نجيو هنا ونكليكيو بار دروات انسيري ان نوفيل اوبجي ستاسيون سيماتيك 300. ها هي تاجوتات عندنا. هنا نسميوها كيما بغينا، ماشي مشكل نخليوها بار ديفو اونطري. كيجيو لهاد الزائد هنا، ها هي لا ستاسيون ديالنا. هنايا عندنا ماتيريال. دونك قبل ما تبدا في لا ستاسيون ديالك خاصك ضروري دير لا كونفيغوراسيون ديال لا ستاسيون ديالك اللي هي هادي لا كونفيغوراسيون كتسمى كونفيغوراسيون ماتيريال. كنديرو دوبل كليك، غتحل لنا واحد اون نوفيل فونيتر هي اللي كتكون فيها، هي فين كدير لا كونفيغوراسيون ماتيريال ديالك كتسمى هاردوير كونفيغوراسيون. هنا كيما كتشوفوا على اليمين كتكون لا بيبليوتيك اللي هي بيبليوتيك ستاندار ديال ستيب 7. قبل ما نبداو خاصك ضروري تاجوتي هنا واحد لوراك ولا لو شاسي اللي غدير فيه تفيكسي فيه لا سي بي يو ديالك ولي موديل ديال لي زونطري سورتي. حنا عندنا قلنا ستاسيون سيماتيك 300. كنجيو هنايا ها هو كيما كتشوفوا هنا لوراك. كما قلنا بالنسبه ل 300 ما عندهاش راك، هو عباره عن واحد سيبور بارابور 400 عندها راك. هنا كتشوف اين ريفيرونس ديالو وكتدير ليه كدير تختارو. بالنسبه ل 300 ما عندهاش راك، عندها واحد سيبور كندير دوبل كليك. ها هو تيبان عندنا هنا الفوق هو هذا. هنا لي نيميرو ديال لي زومبلاسمون ديالك. دونك اول حاجه خاصنا باش هاد السي بي يو هادي خاصنا لاليمونطاسيون اللي غادي تاليمونتي لنا السي بي يو ولي موديل ديال لي زونطري سورتي. دونك خاصك تختار لاليمونطاسيون ديالك اللي هما سميتهم بي اس 300. كتجي هنا كتشوف كتلقى بزاف ديال لي ريفيرونس كل وحده ديفرون ديال الاخرى. دونك بوغ لو شوا ديال لاليمونطاسيون ديالنا خاصنا نعرفوا الكونسوماسيون ديال لومبيراج عندنا شحال في لانستالاسيون، يعني هاد لي زونطري سورتي شحال كيكونسوميو من امبير. ابارتير لو كالكول كتعرف شحال عندك، واش خاصك اليمونطاسيون ديال دي امبير ولا ديال 2 امبير ولا 5 امبير، سا ديبون داك الكورون دو كونسوماسيون. حنا خدامين حاليا فيرتوال ناخدو هاد لاليمونطاسيون هادي بي اس 307 5 امبير. دوبل كليك كتاجوتا عندنا هنايا لومبلاسمون 1. من بعد غادي نشوفو ندوزو لا سي بي يو ديالنا سي بي يو 300. هنايا عندنا بزاف ديال لي ريفيرونس. دونك باش نعرفوا هاد القضيه خاص لو ميم ماتيريال اللي كاين عندنا في التيران فيزيكمون، خاص لو ميم ريفيرونس خاص يكونوا هنا في كونفيغوراسيون ماتيريال. سينو الا كان شي ديفيرونس في شي ريفيرونس اون فوا كتشارجي داك كونفيغوراسيون ماتيريال اوتوماتيكمون كطيح لوطومات كدوز اون ستوب حيتاش ماشي لو ميم كونفيغوراسيون. يعني خاصك تشوف داك لو ميم لي ريفيرونس اللي عندك فيزيكمون هما اللي خاصهم يكونوا هنا في بارتي لوجيسيال في بارتي كونفيغوراسيون ماتيريال. نشوف واحد ليكزامبل. هيا مثلا هاد لا سي بي يو هادي، ها هو هنا كتكون السميه ديالها سي بي يو 317 2 بي ان على دي بي. اش كتعني 2 بي ان هادي؟ يعني فيها 2 بور بروفينيت اي ان سول بور بروفيبيس اي ام بي اي.
بي ان كرمز بروفينيت اللي هو ريزو بروفينيت، وهنا هذا انترفاس ديال الكومونيكاسيون اللي هو بروفيبيس. هنا لتحت كيكون داك لو ريفيرونس ديالها 317 2 اي جي 14 كي ا بي 0. هنا هاد لو ريفيرونس هذا نسوبوزو نكون عندنا هادي هي لا سي بي يو اللي عندنا اللي غادي نخدمو بها. كنجيو كونفيغوراسيون ماتيريال ديالنا كنلقاو هنايا هي سي بي يو 317 2 بي ان ا دي بي. كنحلو كنشوفو داك لي ريفيرونس اللي كاينين. قلنا عندنا 14 حنايا. هنا كتلقى لا فيرسيون ديالها شمن فيرسيون. ملي كتحل هاد نورمالمون كتحل هاد لابورت هادي كتلقى شمن تيب ديال فيرسيون. حنا غنختارو هنا بار ديفو حيتاش معرفينش. هنا لتحت كتكون واحد البتيت ديسكريبسيون على لا سي بي يو ديالك، مثلا لا طاي ديال الميموار دو بروغرام شحال فيها، لو طون ديال ليكزيكسيون، لي بور اللي فيها ديال الكومونيكاسيون انسو دي سويت. بما ان هاد لوطومات هادي فيها بور بروفينيت خاصك ضروري من لادريس اي بي اللي هنا اختارها هو بار ديفو 192.168.0.1. يمكن لك تشونجيها مي حنا نخليوها بحال هكا بار ديفو. اوكي كما كتشوفوا هي تاجوتات عندنا هنا في لومبلاسمون 2. ابخي قلنا بالنسبه للومبلاسمون 3 كيكون ريزيرفي لي زيكستونسيون، مثلا باش نديرو فيه اون اوتر اكستونسيون اللي كيكون فيها واحد لي موديل ديال لي زونطري سورتي. ندوزو لومبلاسمون نيميرو 4. هاد لومبلاسمون هذا مثلا نمشيو اللي نديرو فيه اون كارت ديال لي زونطري اللي هما سو سون اس ام دي موديل سينيو. كاين هنا عندنا اي انالوج انبوت سيتادير موديل ديال لي زونطري انالوجيك. هنا او انالوج اوتبوت كيكون هذا سي ان دي موديل سورتي انالوجيك. دي اي ديجيتال انبوت سي ان موديل ديال لي زونطري تور. دي او ديجيتال اوتبوت سي ان موديل ديال لي سورتي تور. بالنسبه لهادو اللي كنلقاو اي على او كيكون فيهم اون كولون ديال لي زونطري اون كولون ديال لي سورتي في ميم موديل بارابور هادو. كل موديل مثلا موديل ديال لي زونطري هذا موديل ديال لي سورتي. هنا كيكونوا فيهم مجموعين. موديل واحد كيكون فيه جوج اونطري سورتي. نختاروا حنا مثلا هنايا دي اي ديجيتال انبوت. ها هما هنا بزاف ديال لي ريفيرونس. نمشيو نشوفوا مثلا هذا الموديل هذا مثلا هذا هو اللي عندنا في التيران. هنا كيكون له ريفيرونس ديالو فوق اس ام 321. دي اي ديجيتال انبوت 16 سيتادير 16 اونطري فوا دي سي 24 فولت، سيتادير هنا كتكون لا طونسيون داليمونطاسيون ديالو. هنا لتحت كيكون داك لو ريفيرونس ديالنا. غنمشيو بروغرام. هما كيما كتشوف هنا عندنا اس ام 321 دي اي 16 دي فوا دي سي 24. مي هنا نفس لي ريفيرونس كنشوفوا لتحت هذاك هو لو ريفيرونس الصغير اللي شفنا كيكون فاريابل. هنا كتكون اون بتيت ديسكريبسيون. مثلا هذا موديل دو 16 اونطري تور توتوريان طونسيون داليمونطاسيون ديالو 24 فولت regroupé par 16. اش كتعني هاد regroupé par 16؟ يعني داك 16 اونطري كيكون عندهم ميم كومان. الا قدر الله ضربات اون اونطري وقع فيها شي كور سيركوي يقدر يضربوا لك كاع لي زونطري. كاين لي regroupé par 8 كيكونوا مجموعين 8 بار 8. كاين لي regroupé par 1 مثلا هادي regroupé par 32 هذا بار 16 32 هذا regroupé par 8 ainsi de suite. حنا نختاروا مثلا بار ديفو هذا الموديل هذا هو تاجوت عندنا هنايا. هنا كما كتشوفوا لتحت كيعطيك لو نيميرو ديال لومبلاسمون ديالو. هنا السميه ديال لو موديل ديالك اللي اختاريتي. هنا لو ريفيرونس ديالو. وهنا لادريس دونطري. هاد لادريس هو كياخذها بار ديفو بارابور الا بغينا حنا نشونجيوها. يمكن لك كديكوشي هادي وتختار مثلا 1 اونطري ها هي تبدلات. حنا نخليوها بار ديفو ماشي مشكل ترجع زيرو. ابخي غنجوتي واحد مثلا موديل ديال لي سورتي ديجيتال اوتبوت ناخدو هذا بار ديفو. نزيدو مثلا واحد الموديل ديال انالوجيك. ها هو موديل دو 8 اونطري انالوجيك 12 14 بيت. مثلا سيبوزو كوشينا هنا ودرنا دوبل كليك ما غاديش يبغي تاجوت عندنا وي ها هو. نكتفيو بهاد الكونفيغوراسيون هادي. كما كتشوفوا عندنا اول حاجه قلنا خاص ضروري تكون لاليمونطاسيون. من بعد لا سي بي اي لومبلاسمون 3 كيكون ريزيرفي لي كوبلور
باش دير واحد ليكستونسيون جديده، ومن بعد عاد كدير الموديل ديالك بالتتابع باش كتحافظ على واحد الستركتور كتكون نقيه زوينه. هنا قلنا لوراك لي موديل اونتري سورتي بي اس اليمونطاسيون اي ام. هاد لي ام هما اللي قلنا مثلا جينا هنايا لومبلاسمون 7 درنا دوبل كليك ما غاديش تاجوتا عندنا، حيت قلنا هو ضروري خاص يكون في لومبلاسمون نيميرو 3. كنديرو لومبلاسمون نيميرو 3 دوبل كليك، هو طلع عندنا الاي ام هذا باش يدير لو كوبلور باش تقدر تكومونيكا مع واحد لوطخ اكستونسيون. افاسيوه حيت حنا محتاجينوش. ابخي هنا عندنا لي اف ام هما ديك لو موديل ديال الكونطاج. هنا لي سي بي ديالنا هاد السي بي هي كومونيكاسيون بوان ا بوان. هاد لي موديل هادو باش كدير كومونيكاسيون بهم، مثلا على حساب بغيتي واحد كومونيكاسيون ايثرنت ولا بروفي بيس سا ديبون نتا شنو عندك. بالنسبه هنا هادي بروفينيت انبوت اوتبوت كيكونوا هنا عندك واحد لي زاباراي اللي كيتكومونيكاو بريزو بروفينيت، من بينهم كاينين دي زاباراي دو كوبور، دي زاباراي ديال ميزور، دي اش ام، دي زانترفاس هما ماشين لي بانيل دو سوبرفيزيون كتكون كومونيكاسيون بروفينيت. كيكونوا دي موديل ديبورتي دي زوتي 200. هاد الاوتي 200 هي هذا كما كتشوفوا هنا كتكون لونطري ديال الكابل ديال البروفينيت. هنا بغيتي تكونيكتا مع واحد لوطر ستاسيون. هنا كيكونوا لي كارت هادي اليمونطاسيون اونطري سورتي، غير هما هاد لي زونطري سورتي كيكونوا فيهم 4 ما كيكونش فيهم بزاف. هنايا لاليمونطاسيون ديالك فوقاش كيحتاجوا هاد لي زوتي 200 ولا كيتسموا دي موديل ديبورتي. مثلا عندنا واحد بزاف ديال لي ستاسيون كتكون عندنا اوتومات وحده كتجيريهم، وكل وحده مثلا بعيده بواحد 100 متر ميمكنش تبقى غادي بداك لي زونطري سورتي وكيكون عندك داكشي كتير. كضطر دير هاد لي موديل ديبورتي وكتير اون سول كابل دو ريزو اللي هو بروفينيت اللي كيكون اون كومونيكاسيون بين لا سي بي يو ديالنا وهاد الموديل ديبورتي هذا. نجيو نديرو واحد ليكزامبل اجوتي واحد الموديل ديبورتي. دونك باش اجوتي هاد لو موديل ديبورتي نورمالمون في التيران خاصك اون كابل دو كومونيكاسيون ايثرنت، مي هنا في البارتي لوجيسيال خاصك تاجوتي واحد لو سو ريزو بروفينيت. كنمشيو هنا لهاد بي ان propriété de l'objet كنمشيو propriété كنديرو nouveau liaison nouveau سو ريزو انترنت اندستريال. هنا كدير الاسم ديالو كما بغيتي تسميه صراحه ماشي مشكل خليه بار ديفو. اوكي ها هو لو ريزو ديالنا هو هذا نورمالمون في الثلاثه سي ان كابل. اجوتي مثلا واحد لو تي 200 اس هذا كتشد بحال هكا وتجلسي ولا ديرها دوبل كليك كتجيبو هنا هو كيتاجوت لنا هنا بار ديفو. هو هذا الموديل ديبورتي هو اللي شفنا في الصوره، هو نورمالمون فيه عباره عن كتكون فيه دي ديال كومونيكاسيون كيكون بحال واحد لوراك كتانسيري فيه داك لي كارت سميتو اي ام 151 3 بي ان يعني فيه 3 بور ديال بروفينيت. هنا كما قلنا بحال كيكون عندك واحد لوراك جديد واحد لو شاسي جديد اللي غتدخل فيه لي كارت ديالك. اول حاجه خاصك ديرها هي لاليمونطاسيون اللي سميتها بي ام. ندير على دوبل كليك ها هي لاليمونطاسيون اجوتات. من بعد نقدروا اجوتيو دي كارت ديال لي زونطري سورتي انسو دو سويت. هذه مثلا فيها 2 دي اي جوج ديال لي زونطري، هذه مثلا فيها 4 اجوتيو هذه هاي اجوتات عندنا هنايا. تقدر تجي دي كارت سورتي انسو دو سويت. وهنا يمكن لك مثلا هاد لو ريزو هذا تكونيكتا معاه بزاف ديال لي زوطخ اباري اللي كتكون اون كومونيكاسيون بروفينيت. كما شفنا هنا نفس الفينومين تقدر تبدل لادريسار. هذا هو الوراك برينسيبال ولا في لا سي بي يو ديالنا، وهذا هو لو اي ام لو موديل ديبورتي اللي كيكون عندنا، وهذا هو لو كابل ريزو دو كومونيكاسيون، وهذا هو داك هنا كتكون بحال قلتي واحد لوطخ راك كدير فيه كتانسيري فيه داك لي كارت، ونفس تختار نفس الريفيرونس اللي عندك هو اللي يكون في الكونفيغوراسيون ماتيريال ديالك. نكتفيو بهاد الكونفيغوراسيون هادي. كما قلنا ضروري اليمونطاسيون سي بي اي ولي كارت اللي عندنا نحتاجهم. هنا باش كدير لونجستري الكونفيغوراسيون ماتيريال ديالك هادي كدير اونجستري اي كومبيلي، يعني كتونجستري كتسوفغاردي لا كونفيغوراسيون ديالك بليس كومبيلاسيون الا كان عندك شي ايرور كيطلع غنديروها. كما كتشوفوا هي دازت لا كومبيلاسيون افيك سوكسي سيتادير ما عندنا حتى شي ايرور. هاد ليكون هادي شارجي هي باش كتشارجي لا كونفيغوراسيون ماتيريال ديالك فير
لوطومات vers لو ماتيريال اللي عندنا غيالمون شارجي دون لو موديل. هادي باش كتاخد مثلا كنكونوا اون كومونيكاسيون مع واحد لوطومات وبغينا ناخدو لا كونفيغوراسيون ماتيريال كنديرو هادي شارجي دوبوي لا ستاسيون، هادي شارجي دون لا ستاسيون انسو دو سويت. دونك دابا سالينا نديرو نسدو كترجع هنا اللوجيسيال هنايا انت كتلقى هاد لا سي بي يو تاجوتات عندك هنا كتمشي لهاد الزائد هذا بلوك بروغرام. هنا كتلقى واحد لو طابل دو منيمونيك. هاد الطابل منيمونيك اللي هو اللي كتعرف فيه كدير له ليدونتيفيكاسيون ديال لي زونطري سورتي ديالك كتعطيهم واحد السميه ولا لي مومونطون اللي خدام بهم باش كيسهل عليك انت تخدم. الا كانوا عندك لي زونطري بزاف ميمكنش غتبقى تقول لي انت او 0.0 او 0.1 التلف خاصك ضروري دير لهم واحد السميات باش تبقى دير لهم لابيل. وكيكون لو بروغرام ستركتوري وحتى الا جا شي انسان وراك وبغى يقرا بروغرام كيجي فاسيل باش يفهمو. هنا كدير مثلا السميه ديالو نسميو مثلا بوطون بوسوار مارش. هنا لوبيغوند شحال نديرو او 0.0 0.0 تيب. هنا ما درنا او 0.0 سيتادير هنا لو تيب دو دوني سوا كيكون بوليان سوا كيكون انت سوا وورد سوا دوبل ان سوا دوبل وورد. كدير اونغيستري دا سيت ان طابل منيمونيك من بعد غادي نخدمو به. باش تبقى شويه تبلونطا. هنايا لي بلوك هنا كما قلنا هذا هو لو بلوك سيكليك ولا لو بلوك دورغانيزاسيون هو اللي كيكون فيه لو بروغرام برينسيبال. في الفيديو السابق ان شاء الله غادي نحاولوا نتكلموا على لي ديفيرون بلوك اللي كاينين ديفيرون تيب ديالهم والاستعمالات ديالهم وفوقاش كنخدموا بهم. هنا هاد ليكون هذه هي باش كتشارجي الكونفيغوراسيون. هنا الا جينا اللي كاينه هنايا ودرنا شارجي كتشارجي على كونفيغوراسيون ماتيريال بلس لي بروغرام ديالك بارابور جيتي هنا كليكيتي بلوك ودرتي شارجي كتشارجي على لو بلوك هي لي بلوك اللي فيهم بروغرام. تقدر ان يكون عندك بزاف ديال لي بلوك كتجي ديرها بحال هكا كتشارجي غير البلوك بوحدو انسو دي سويت. غادي نشوفو كيفاش دير لونغيسترومون ديال هاد البروغرام هذا. كنمشيو فيشي سوا كدير اونغيستري سو شوف انت فين بغيتي دير ليه لونغيسترومون كتختار الشومان كتونغيستري. هاد الطريقه شويه يقدر الا كان عندك بيسين فيروس يقدروا يضربوا لك لي فيشي مابقاش يتحل لك البروغرام. من الاحسن تمشي ودير ارشيفي شنو بروغرام بغيتي دير ليه الارشيف. اوكي ها هو سميتو اونغيستري اوكي ها هو تارجيفا البروغرام ديالنا. نقدروا نسدوه ولا بغينا نحلوه مره اخرى فيشي كنمشيو ديزارشيفي هو هذا قلنا اخر واحد درنا هو هذا اوفغير. اوكي ها هو كيديزارشيفا غيطلع عندنا دابا حاليا. وي ها هو البروغرام ديالنا غيرجع هو اللي كنا خدامين فيه. ان شاء الله فيديو سابق غادي نكملوا فورماسيون ديالنا حتى النهايه. هنا هاد ليكون هادي نسينا مدويناش عليها اورلين هي باش كدير باش كديكونيكتا مع لوطومات كتبقى خدامه في لوجيسيال ميمكنلكش فيزواليزي ولا شي حاجه. هنا باش كدوز اونلين كتكون اونلين مع لوطومات سيتادير هذاك لو بلوك اللي هذاك البروغرام اللي كيكون كيتيكزيكتا غيرمون يمكن لك دير ليه الفيزواليزاسيون يعني كتكون اون ديريكت مع البروغرام. مي هنا اورلين كتكون خدام هنا في اللوجيسيال. اوكي هنا كتسالى الحلقه ديالنا.